5 ساعات قبل الباكالوريا. كنت راقد صراحة، نضت تفكرت الليلة هذيك اللي جازت عليا، ليلة الباكالوريا، لأني ما رقدتش فيها خلاص. قلت والله غير ندير فيديو لخاوتي نعطيهم كلماتي الأخيرة قبل هذا الامتحان. بلاك الفيديو ذا تشوفوه قبل امتحان البكالوريا ولا أثناء فترة الامتحان. على كل حال، يعني البارح برك أنا ساهر صراحة، النعاس ما جانيش tellement كان الواحد خايف من الباك، مش الخوف هذاك السلبي ولكن الإيجابي اللي تقول بالك ننسى، بالك، لأنه كاين خوف سلبي وخوف إيجابي، كاين اللي يخليك تكمل وكاين اللي يخليك لا لا. أنا الخوف هذا خلاني أني نكمل ونسهر مع مادة الإسلامية ومادة الأدب. في الوقت هذا دوكا راهي حوالي 3 تاع الليل. كنت قاعد نريفيزي في الإسلامية، تاع الدار كامل راقدين، أنا وحدي. واش حبيت نقول لكم، يعني هي بقات ذكريات برك، ذكريات وفاتت والحمد لله. لهذا واش حبيت نقول لك، نوصيك وصاير، الليلة هذه ماذا بيك ترقد فيها. أنا درت خطأ لأن الصباح كانت الإسلامية مع العشوة après الغداء ما قدرتش نعست، يعني جوزت الامتحان هذاك بصعوبات الإسلامية. ماذا بيك ترقد bien، تعتمد على الملخصات تاعك، وراح تجيك الفكرة تاع انك ما زلت ما قريتش كلش، والله راح تنسى الفكرة هذيك لما توصل الامتحان، هذا اكيد، ما تكسرش راسك. لهذا انت راجع الملخص تاعك كي تخرج من الدار، صاي انساه، ما تبقاش ترفدو في يدك وتمشي بيه في الشارع وحتى توصل المدرسة ولا ال lycée ومن بعد تزيد تناقش صحابك على هذيك الفكرة. لا لا، évitez عليك. deuxième حاجة، كي توصل ما تخليش هذاك يعني البروتوكول تاع الامن يأثر عليك، لانه كاين ناس يأثر عليها كي يبدا يفتشك ويديرلك l'appareil هذيك ويجبد la carte تاعك ولا الاستدعاء تاعك. لا لا، عادي، امتحانك اي امتحان. ثالث حاجة، كي توصل لقاعة الامتحان احكم بلاصتك، شوف بلاصتك، وماذا بيك روح بكري. هذه toujours، سواء كي تدخل lycée ولا كي تروح للقسم تاعك. احكم بلاصتك، وجد ادواتك، وابدا ثبت نفسك بالادعيه. كي تبدا تصوني ويحطوا les sujets، شوف اخي، normal عادي، البروتوكول الامني هذاك تاعهم تاع كيفاش يفتحوا ال sujet ويصوروه، normal عادي عادي، l'essentiel ماكش كاين في ال sujet. ابدا قرا ال sujet الاول، ابدا قرا ال sujet الثاني تاعك، حدد النقاط. كل سؤال كي تحدو، مثلا السؤال هذا قلت حنجيب فيه مثلا 1، دير cocher عليه بالنايك، وسؤال ما عرفتوش X X، عرفتو نايك. هذه هكذا ال sujet الاول، بعدها روح ال sujet الثاني، فهمت؟ تلقى ال sujet اللي راح تجي فيه نقاط بزاف، يعني علامة صح هذيك، هذاك هو ال sujet اللي راح تحلو، ابدا فيه. ال sujet هذاك اللي ما خيرتوش حطو à côté، واذا حبيت قطعو، نهضر معاك عن يعني كتجربة، لانه راح تبقى تخمم فيه اذا غلطت في الاول. jamais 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 تخلي سؤال فارغ، جاوب لو بالثقافة العامة تاعك وما تخليش فارغ. قادر يعطيك 0.25 على إجابة ولا كلمة صحيحة أفضل من 0. ثبتوا رواحكم، ما بقاش بزاف، ما تخليوش جهد عام يروح في باطل، ما تخليوش l'entourage ولا l'environnement يأثر عليكم. وبالتوفيق بالتوفيق بالتوفيق، كله توفيق، كله توفيق من الله سبحانه وتعالى. ثبتوا أنفسكم بالأدعية، وربي يوفقكم إن شاء الله ويفرحكم وتكونوا ناجحين في آخر السنة يا رب. السلام عليكم.